бесконечности. Быть хочу лишь с тобой. Секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой. В дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь в дальние дали с собой. Заветная ты, единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. أكيم بيروح لعند جلاديش لينفي أقوال بيترو بأنه هو رئيس العصابة وبيطلب منهم يقتلوا الانكشاري، بس ألتان بيقدر يحمي حاله منهم كلهم. فاسيلي بيجي على روسيا مع أولاده، وأنو شورفان بيحكي له حقيقة مصير زليخة واللي صار فيها. ماريسا بتخبي زليخة بالمدينة وبتجهز حالها مرة تانية لتنتقم من غولي خان ومن أكيم. ثيودور بيقنع يورمولاي يعرف له الخاين اللي موجود بالفندق. أكيم عم يوقع ألتان بشباكه. ماريسا للمرة الثانية بترفض الهدايا الغالية تبع غولي خان. أكيم بيكتشف إنه إيفان صاحب الفندق عم يقطع عليه الطريق فبيهدده. كتير حلو. بتعرفي عنا بتركيا ما بيلبسوا هيك. وهي البيريه ليكمل الستايل على الآخر. شو؟ طالعة بهدول الثياب ما بتشبهي حالك أبداً. خليني فوت ماريا. بعتذر منك سيد أكيم. شو أنت ما عرفتيني؟ أكيد عرفتك بس مو مسمح لي فوتك. يلا فوتي لجوا. فهم علي سيد أكيم، مو مسمح لك إنك تفوت لجوا. مو مسمح لي فوت؟ أنت فعلا خادمة وقحة، لازم تتعاقبي. تحياتي لحضرتك ست أولغا. أنت؟ روح من هون ما بدي شوفك. بس حضرتك ما بتعرفي ليش اجيت، منشان هيك لا تتسرعي. ما عندي وقت كتير لأسمعك. أخوك يا ست أولغا هو موجود عندي. إيليا؟ وهلأ شو؟ بدك تشوفي أخوك ولا ما بدك؟ ولا مثل العادة ما راح تثقفيني ولا تحاكيني؟ وينه؟ عم قلك هو موجود عندي بمكان آمن وكتير مبسوط لحد هلأ. أنت ما جيت مشان هيك. حكيك صح، بالحقيقة عندي شروط وبدك تنفذيهم. قول شو بدك. أولاً ست أولغا، أنت نشرتي إشاعة بكل المدينة وشوهتي لي سمعتي لدرجة إنه ما عاد حدا رضي يشتغل معي، بطلوا حتى يسلموا علي وعم يديروا وشهم لما يشوفوني. هيك يا محترمة؟ بدك تذليني؟ أنت شو بتعرفي عني أصلاً؟ ليش بدك تدمري لي حياتي؟ بدك تكذبي هاي الإشاعة فوراً. موافقة. أنا رح روح وكذب الكلام اللي قلته عنك، بس مشان أخي. الحكي مو كافي، المفروض إنه تنفي الموضوع. أنا بدي أفعال من اليوم ست أولغا. طيب قلي شو بدك. مو طايقة اسمعك، ما بتعرف أنا قديش بقرف منك. حلو، معك حق ست أولغا، أنا كتير مقرف، بس بدك تعملي شي يخلي العالم يقتنع إنك تحترميني قدامهم، وما بدي إياهم يشكوا إني هددتك بشي لحتى عم تلمعي صورتي قدام التجار، وقال هيك ما بستفيد شي وبخسر تجارتي. بدك تقولي لكل الناس إني خطيبك. شو؟ انت شو جنيت؟ لك لا جنيت ولا شي، العرس ما رح يصير ست أولغا، المهم الحكي يتغير. انت مانك خايف يا أكيم بروكلوفيتش؟ يمكن أنا أروح وخبر الشرطة. ماني خايف، الشرطة ما رح يصدقوا كلامك، لازم تعطيهم إثباتات. بس شو الدليل اللي معك؟ لأنك حلوة مفكرة رح يردوا عليك ويسجنوني؟
ايه وشو الدليل انك خاطف اخي؟ بجوز تكون عم تكذب، انا شلون بدي صدق؟ تفضلي، هاي رسالة من أخوك، وأكيد بتعرفي خطه ما هيك؟ شو كاتب لك فيها؟ عم يقول لك إنه هو بخطر وطالب منك المساعدة. لهيك يا أولغا إذا ما رح تنفذي طلباتي بوعدك ما رح تشوفي أخوك مرة تانية. عم تفهمي اللي عم قوله؟ يا بيك قبل 100 بيك هون، خليه يفوت. ارتاح. شو في أخبار؟ عالتان رح يطلع من السجن. إمتى؟ بتوقع بكرة لأنه المحكمة برقته، ومشان ما يضيع من إيدينا لازم نستناه عند السجن الصبح بكير. وأخيرا خلصنا. رح يتحاسب على خيانتي. بس أنا بتمنى من قلبي أنك ما تتسرع يا بيك لو سمحت. لشو؟ ما فينا نتصرف معه أي تصرف قدام المخفر. وشو السبب؟ رح تصير قصة كبيرة، ونحن مو ناقصنا مشاكل أكتر من هيك. يعني الخطف أحسن شي. نلحقه على الطريق، نخطفه ومنقتله وما حدا بيدري فيه. تمام، خلص منخطفه ومنقتله. اهدي، نحن أكيد رح نلاقي حل نطالع أخوكي. يعني مو شرط إنك تقبلي. ما في حل تاني، هاد أكيد مجرم ممكن يقتله. أنا اللي بعرفه، أنا بتذكر لهلأ كيف حاول يقتلني. ما رح يرحم أخي بنوب، ومضطرة أنفذ كل شي طلبه مني. قديشو شخص قذر. أي، وأخي الوحيد اللي ضل لي بالدنيا، وإذا صار له شي ما رح سامح حالي بالمرة. شو رأيك إنه نطلب مساعدة من الحراس؟ هنن أكيد رح يساعدوكي. لا، ما بدي يعرفوا شي. إذا عرف أكيم بالموضوع ممكن يقتله لإيليا ويحرمني منه. طيب شو الحل بهالحالة؟ ما في حلول. رح أعمل كل شي طلبوا مني، وبعدين منشوف. صحيح في شي بدي أقول لك يا. أنا من شوي شفت خادمه لباشكورت وأولاده كانوا معه. شو عم يعمل بروسيا؟ وأنا شو بيعرفني شو عم يعمل؟ وكمان شفته عم يحكي مع أنو شورفان خادم أيدن بيك. هذا الحكي مو مطمني، بدي أعرف شو فيه. برأيك أنو شورفان حكى شي بخص قصتنا؟ كل شي متوقع، واللي بيسمعه فاسيلي رح يوصل لباشكورت. ما صار الوقت لأنو شورفان يلحق معلمه برأيك؟ بس القصة مو بهي البساطة يا بيك. مو ملاحظ إنه بآخر فترة عم يضل جوات القصر؟ طبعا، معناها منقتله بمكانه عادي. وبتوصل القصة لأبوك وبيبلش يحقق معك ويتهمك وما حدا بالقصر كله اشتكى منه. ما في غيرك من مصلحته إنه يموت، وقتها كلهم رح يشكوا فيك. عندي حدا ينفذ المهمة بدون ما حدا يشك فيه. مين هو؟ هو واحد من أولاد فاسيلي، أوسيم. كتير شخص وفي لإلي ومستعد يعمل أي شي كرمالي من لما كنا بتركيا، وإذا دفعنا له مصاري جاهز ينفذ أي طلب بطلبه. وهلأ فيك ترتاح، خلصنا من أنو شورفان. بس عندي مهمة تانية لإلك ويمكن صعبة، بدي تخطفها لماريسا بأسرع وقت. هي أكيد رح تكون ناطرة ألتان، وأنا ما بدي إياها تلتقي فيه. إذا مصر بخطفها اعتبر الموضوع انتهى. ايه ممتاز. بكرة بدي أعمل بالقصر حفلة ظريفة، خليهم يجهزوا لي الضيافة والألعاب النارية.
وبدي إياك تعزم كل الناس المهمة. تحت أمرك يا بيك. تفضل فوت. جبنا السجين لعند حضرتك مثل ما أمرتنا، وهو عنده علم إنك بدك تشوفه قبل ما يمشي. خليه يفوت. تعال عندي. مثل ما قلت لك قبل ما نفرج عنك، السيد المحقق بده يحكي معك. إفراج شو يلي عم تحكي عنه؟ هو إنسان حر تماماً، مثلي ومثلك. ما تواخذني. امشي، ما عاد بدي منك شي. شفت شو صار؟ انت صبرت ونلت، تحققت العدالة بنهاية القصة، رح تطلع من عنا. طلع أمر ببراءتك من المحكمة الروسية. بصراحة أنا كنت مبسوط كتير بهالمكان. السجن عملوه للمجرمين وقطاعين الطرق، وهذا مكانهم الطبيعي. أما الإنسان المنيح لازم يكون حر ومستقل، هيك المجتمع بيستفيد منه. ليك ديميتري، في شي كان بدي أقول لك إياه. إذا طلعت ودورت على شغل وما لقيت فرصة منيحة ومرتبة، أنت فيك تخدم عنا. شو رأيك بهالاقتراح؟ يعني بدك يعني أخدمكم؟ أنا قصدي تشتغل مع الشرطة. بتوقع برا رح لاقي شغل مناسب، وشكرا لأنك فكرت فيني. عم ترفض عرضي؟ يا خسارة، نحن بحاجة شباب بقوتك عنا بالسجن. فيني امشي؟ طول بالك، خليك بالمكتب شوي وبرجع لك. ارتاح. خير، شو القصة يا شباب؟ ليش متجمعين قدام المخفر؟ شو بدكن؟ اجينا ورا واحد من رجالنا. أي واحد؟ قصدك ألتان؟ وينه؟ ليش ما طالعتوا لهلا؟ معناته هو مهم عندك لحتى جاي بهي العرباية الفخمة. ماني جاي لحتى امزح معك. انتوا طلعتوه براءة ما هيك؟ ايه مزبوط هالكلام. ليش لساته جوا لهلا؟ هو من الرعايا الاتراك، ما بيحق لكم تحجزوه اكثر. ومين قالكم لساته جوا؟ انا اول ما طلع قرار براءته من المحكمة طلعته برا السجن. شو يعني؟ هذا الحكي اكيد؟ شي اكيد، هو راح بالليل، لهيك استغربت انكم واقفين ناطرين لهلا هون. ما عندي حدا لتستنوه، روحوا على بيوتكم. طيب وانت كيف تطالعوا بالليل؟ كان لازم تنتظر للصبح. وراءه النظامية توقعت من امبارح المسا يا آنسة، وما في ولا سبب لحتى خليه عندي. بعدين بدكم تعلموني شغلي؟ ليش بعدكم واقفين؟ انتوا سكرتوا الطريق، يلا امشوا من هون، ما بدي شوشرة. شو بدك نتصرف يا بيك؟ بلكي عم يكذب، كان عم يحرك عيونه وهذا دليل انه كذاب. بتضل مكانك وبتشوف مين فايت ومين طالع. انتبهت؟ ها؟
سمعوا مني وراحوا، بس أذكياء تركوا حارس لحتى يراقبك، بس نحن كمان مو قلال. شو رأيك نجننهم لحتى يلاقوك؟ ها؟ يلا شد لي كتافك لشوف. ايه بتطلع قياسك. جربها. لشو ها؟ أنا نويت إني هربك من هون. يلا البس هاد. مو هذا اللي بقصده. أنت ليش عم تساعدني؟ لشو؟ صدقني أنا ما بعرف. ما بدي فرط بشخص مثلك وأعطيه للأتراك بكل بساطة. بالأخير أنت روسي. شبك واقف؟ يلا جهز لي حالك. يلا امشي. دي يلا تحرك. على مهلك شوي شوي. شبك واقف؟ قرب لعندي. قلت لك انتبه، دير بالك يوقع. نزلها بهدوء على العرباية. يلا هي يلا تحرك تحرك. سمعتوا يا شباب؟ الزعيم قال انه السفينة رح توصل من تركيا. شو هالحكي؟ ايه مزبوط، هي وصلت. امتى؟ سمعت انه وصلت امبارح بالليل، وفي عليها بضاعة كتيرة. يسلموا. كان عليها بضاعة مهربة كمان؟ ايه طبعا. هدول الناس ما فيهم يبطلوا تهريب ابدا. إذا جايبين بضاعة مهربة لازم يمرقوا من طرقاتنا، نحن لازم نمسكهم. المهم إنه نتمركز بالطريق الرئيسي. لا ما بتوقع يمروا فيه. شو شايفينهم أغبياء ليمروا بمكان معروف؟ أكيد بدهم يروحوا من الطرقات الفرعية. شو رأيكم يا أخواتي نتمركز بالطريق اللي بيصير على يسار الطريق الرئيسي؟ هذا الاقتراح كتير ممكن. بس ما بتوقع تزبط معنا. رح يكونوا كتير حذرين. أنا برأيي إنه ننصب لهم كمين. لازم نكون جاهزين لأي تحرك. معك حق، ما عادوا مضمونين. لازم نحط خطة مدروسة. شو عم تعمل عندك؟ ولا شي. روحي حطي لهم شي على الطاولة يلا فورا. كل ما أكلوا أكتر بيدفعوا أكتر. يلا. تعرفوا شو يا شباب؟ اتركونا هلأ من الخطط. المهم هلأ إنه أنا عبي بطني. هاد اللي أكلناه ما شبعني أبدا. مدام لو سمحتي، أنا لسه ما شبعت. قليلي لسه شو في عندك أكل طيب؟ شوربة مع اللحمة، بتحبوها؟ إيه أكيد. طبعاً. ليش ما قلتي؟ يا شباب أنا رح أخذ شوربة لحمة. إيه على عيني. وأنا كمان لو سمحتي. جيبين لنا كلنا، عنا حراسة لآخر الليل، لازم نضل شبعانين. ايه صحيح. تعرفوا شباب لو بيطلع بإيدي لطعم الأتراك شوربة لحم الخنزير. شيل ايدك عنا يا حيوان. خلص اهدى ليش عم تمد ايدك؟ رجع فيه دور بعد عني. حالك قدام العالم. أولجا شو هذا اللي عم رح نتزوج انا واولجا بعد فترة صغيرة. شو قلت؟ ده خلص بكفي، ارجع لورا. ايه هي الحقيقة. أكيم بروكلوفيتش خطيبي. امشي أكيم خلينا نروح. أولجا جنيتي انتي؟ ده خلص انتهى. أولجا لك يلا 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 يلا. ولك انتبه لا تعامله بهالطريقة. إذا بتم بتعامله هيك بتروح له رجليه. مينا اجانا ضيف. ركض. أهلا وسهلا فيك. يعطيك العافية. المدام بالبيت شي؟ بالبيت طبعا. تفضل بتلاقيها جوا. طعمه الحصان. صباح الخير. أوه شو هالضيف الظريف، أهلا وسهلا. داريا أليكسيفنا، احترامي لحضرتك. حروح نادي لليديا لتيجي تشوفك. راجع لعندك ما بطول. خد راحتك. ليديا بنتي
ولك شو هالبطء اللي انت فيه؟ هلأ بتجي ليديا تسلم عليك، خبرني مشتهي شي أكلة لأعمل لك إياها؟ بصراحة أنا ماني جوعان، شكرا لك. اليوم اجوا رفقاتي وتغدوا عندك بالفندق. ايه صحيح كانوا عنا وهن أكلوا كل شوربة اللحمة. ايه عجبتهم كتير، اجوا كتير فرحانين وحكوا لي قديش طبخك طيب، ومثل ما فهمت صارت أكلتهم المفضلة. ممتاز، خليهم يجوا بأي وقت لعنا بدون ما أقول لهم رح يجدوها. ها وهي اجت ليديا. ليديا تعالي سلمي على ضيفنا حبيبتي. ليديا إيفانيفنا، احترامي لك. كنت مارق قريب من هون، قلت فوت بسلم عليكم وشوفكم كمان. وليش وقفت هون؟ كنت كمل طريقك. ليديا شو هالحكي؟ شو؟ بطلنا نعرف نحكي مع ضيوفنا؟ بتمنى انك ما تواخذنا. أنا بقول يلي بشوفه مناسب. ليديا إيفانيفنا، ليش زعلانة مني؟ أنت طلبتي بس كون قريب من هون اجي لعنكن، ولهذا السبب أنا أجيت لهون، يعني مشان شوفك. نحن بيناتنا علاقة طيبة، ما هيك؟ مينا، خذ الحصان فورا. أهلا وسهلا، شرفتنا. في موضوع بدي أحكي معك. طبعا أنا بتشرف أحكي معك يا بيك. في شي بدي أقول لك يا ضروري. إجا حدا جديد لعندكم؟ حارس الحدود. وينه؟ عم يتغدى جوا. اتفضل خلينا نطلع لفوق. هو يعني بتمنى ما تزعل من طريقة كلامي. لا أبدا، مستحيل أزعل منك. راسي عم يوجعني من الصبح، حاسة أني مو مرتاحة بالمرة. بيجوز من الطقس. بس أنا حاسس إنه المشكلة مو من الطقس. أنا شايف إنك كل الوقت قاعدة هون بالفندق وعم تتعبي حالك وعم تشتغلي. شبك معقول ما إنك حابة تمشي شوي وتشمي هوا وتغيري جو؟ إذا بتوافقي طبعا نطلع سوا ومنحكي شوي. شو رأي حضرتك داريا أليكسيفنا؟ إيه ليش لا؟ ليديا حبيبتي روحي شمي هوا. يعني أنت من زمان ما طلعتي مشوار وتسليتي. لكن أنا ناطرك برا، لا تطولي. أكيد هلأ ليديا بتلحقك ولا يهمك. ليديا شو قصتك أنت؟ شو هذا اللي عم تعمليه؟ شو اللي عم بيصير معك؟ أنت متأكد إنه ما رح يحطوا دورية على الطريق الرئيسي؟ ايه هيك سمعت. أول شي كانوا عم يفكروا يروحوا عليه، بس غيروا رأيهم وقرروا ينتشروا على الطريق اليسار الفرعي. طيب افرضي إنه بالأول عاملك بطريقة مو منيحة، شو يعني؟ فيكن تنسوا وتبلشوا من جديد. بس يلي ساواه معي ما بينتسى أبدا. اللي صار خلص، ليكو هلأ إجا لعندك، لا تصديه يا بنتي. السعادة عم تفتح لك بوابة وانتي لساتك واقفة هون. روحي لعنده واحكوا شوي. بلكي مو جاي لعندي، فرضي يعني بده شي تاني من هون. مو معقول ليديا ما انتبهتي إنه هو عم بغازلك وكان عم يطلع فيكي؟ انتي ما شفتي كيف كان عم يبتسم لي كل الوقت؟ يمكن كان بده يعني اترككن لحالكن. طيب إذا طلعت شو بدي أقول له؟ انتي مو طبيعية. صدقني يا بيك. تمام، شكرا. خليك هيك، بدي معلومات مفيدة دايما. فيك تعتمد علي دائما. كل ما اجوا ياكلوا عندي بالمطعم بيحكوا عن الخدمة وأنا بوقف قريب منهم وبسمع كل شيء عم يقولوا. ممتاز، هيك بدي اياك عاطل. أمرك. انت جيب أخبار حلوة وأنا بدفع لك، رح نضل نتعاون. أمي أنا حاسة قلبي رح يطلع من محله، خلص ماني رايحة معه لأي مكان. بترجاكي ليديا. مو مشكلة، إذا بدك بيجي غير مرة، بس على القليلة تعي ودعيني.
معقولة؟ لهالدرجة كرهنتيني؟ لا بالعكس. رح ألبس وأطلع معك، استناني. مينا، جيب حصان السيد يورمالاي. ماشي داريا أليكسيفنا، بتشكرك على الاستضافة والمعاملة اللطيفة. بتمنى تجي لعنا كل ما بيصح لك. ايه طبعا. يورمالاي، يورمالاي استنى شوي. توصل بالسلامة. ماما طيب شو؟ هو بتصرفاته هي كتير عم يعذبني. شو هالحكي ليديا؟ ما عملتي شي للزلمة. هو أكيد ما في يحكي لك شو في براسه من أول مرة. روقي، بما إنه إجا أكيد عم بيفكر بطريقة لحتى يحكي معه. أنا حاسة إنه ما إجا مشاني، وجوده كركبني، بس بلشت انسى رجع وخربط لي كل كياني. طيب ليش؟ ليديا، هو أكيد رح يرجع لهون، والمفروض إنك تصبري. شو لسه بدك؟ أنا نفذت كل شي طلبته مني، هلأ صار دورك. ايمت رح تتركه لإيليا؟ روقي، لا تستعجلي، انت لسه ما عملتي اي شيء، بس احسنتي، كنتي مقنعة، وانا بدي اتشكرك. بس أنا ما بدي منك هدايا، بدي إيليا. لسه في شرط واحد كمان. من وين إجا هالشرط؟ اللي طلبته مني عملته. هو شيء مرتبط باللي عملناه اليوم. قلت لكل الناس اني خطيبك، فليش ما بتصير هاي الكذبة حقيقة؟ شو اللي بتقصده؟ اسمعي، انا بتمنى تصيري زوجتي. شبك شو جنيت؟ ولك شو؟ بدك تعملي علي شريفة؟ واحد وقح. الشيء اللي عم تعمليه خطر يا أولغا. شو ما عندك قيمة لحياة أخوكي؟ ماشي، فكري بالقصة وأنا بكرة بمرق عليكي. يسعد أوقاتكم. اسمحوا لي أقدم احتراماتي لأجمل السيدات. أهلا وسهلا. أهلين، أنا رايح، بس ما قدرت غير إنه اغتنم الفرصة وخبركن. مثل ما حكيت من قبل، كل فترة السيد قولي خان بيك بيعمل أمسية اجتماعية بمقر السفارة. شو قلت؟ بيلعبوا بالنار، بتطلع من التم. ما رح أعرف أعبر. اسمهم ألعاب نارية. ألعاب نارية، إيه. رح تكون حفلة ساحرة مع شخصيات بارزة، وبتمنى حضوركن الليلة. بتشكرك من كل قلبي، أكيد رح نكون موجودين. أنا ما بدي، ما بحب هاي القصص. ليديا شو هالهبل هاد؟ ما بصير تحكي هيك. ليديا حبيبتي، هي مجرد حفلة، خلينا نروح بتغيري جو. شكرا لحضرتك، نحن أكيد جايين. رح ننبسط بوجودكن. أبي، شو عم يصير هون؟ ما عم بيصير شي. انت في شي بمخك؟ شو هذا يلي عم تعمله؟ ليش جايب البنت لهون؟ وشو اللي عامله فيها؟ أبي أنا كنت بالمدينة وشفتها بالصدفة. شو صاير معها؟ راشش عليها مخدر؟ بالعكس، هي فقدت وعيها، وللصدفة كنت مارق بجنبها. أبي أكيد ما لازم أتركها واقعة بين العالم. وأنا شو اللي بيخليني صدق كلامك؟ فول على البنت بغرفتي. وليش يعني بغرفتك؟ لأنه أنا بدي أشرف بذاتي على علاجها. خذها يلا. أبي، رجعت تكذبني؟ أنت يلي عم تجبرني. استنى، خليني ساعدك يا ابني على مهلك. يلا. 1 2
سلم ايديك على المساعدة. بسيطة، تعودت. لو بتعرف قديش حملت أكياس بحياتي ما كنت بتحكي هالحكي. انت بتشبهي مرتي، بتضل تقول انه هي مرة ورجال بنفس الوقت. شو جابون هدول؟ شكله في مصيبة. يلا روح، خليني شوف شو بدهم هدول. ديمتري، رجعت يا روح قلبي. هو هلأ حر، امبارح طلع قرار المحكمة. بدي اياك تسامحني، سامحني يا ابني. عشو بدي سامحك؟ قولي لي. كيف على شو؟ أنا يلي سلمتك للشرطة يا قطعة من قلبي. هو ليش لابس عسكري؟ اضطرينا نلبسه هيك مشان نقدر نخبيه من العالم اللي ناطرته. رح روح غير تيابي. يلا تعال فوت على البيت، أكيد جوعان. رح حضر أكل طيب كتير. بترجاك تفضل لعنا. فوت خلينا ناكل لقمة سوا، مو حلوة تضلك واقف هون. ماله اللزوم، أنا أجيت كرمال بارك لك وبس. شاي مع مربى. فوت فوت. إذا مصرة ليش لا. تفضل. البيت بيتك. ها منيح، الشاي سخن، من شوي غليته ما لحق يبرد. كنت حاسة جايين ضيوف، بس ما توقعت انه تكونوا انتم. يا ستك اهلين. لاديفيا، في شغلة صغيرة بدي حكيكي فيها. يعني مثل ما حضرتك شايفة، ديمتري ما طلع مجرم والمحكمة طلعته براءة، والدولة خصصت مبلغ ليلي بيسلم المتهم، ويمكن بكرة الرقابة تستجوبني لمين عطيت المصاري وكيف وشلون ومشان شو، وقصة طويلة. تكرم عيونك، رح رجعهم. أصلاً أنا ما صرفت منهم، ما كان إلي نفس أصرف شي. ها هاي المصاري، يا ريت تتأكد إنهم كاملين قدامي مشان ارتاح. خدهم لساتهم بالمنديل اللي عطيتني إياه. شكراً إلك، وعن جد اللي مثلك قلال، وأنا ما بحب عد، بس هي مصاري الدولة. سيدي شكراً إلك. كنت خلي البدلة عندك، يمكن تلزمك شي يوم. لا ما بتلزمني. شو يعني هالحكي؟ شغلة بيناتنا. عود ارتاح يا ابني، عود ابني. انت كمان ارتاح. يلا كول منيح. ها تفضل. ماريسا خانم، وأخيراً صحيتي. وين أنا؟ حضرتك بمقر السفارة. هون رح تلاقي الراحة الكاملة والأمان. معقول مو متذكرة شي؟ لا، أنا كنت ماشية بالمدينة وفجأة صار كل شي سواد. أنا غبت عن الوعي؟ ايه، ولحظي الحلو أنا ورجالي كنا جنبك، فقررنا نجيبك لهون، بس بأي وقت بدك فيك تتركينا. عربايتي الفخمة تحت تصرفك، فيكي تضلي اليوم على الأقل حتى ترتاحي وبتشاركينا بحفلتنا. لشو في المساء؟ مثل كل فترة بعمل حفلة لطيفة، بنعزم ضيوف من البلدين، وهذا الشي بيعزز العلاقة بيناتنا، وإذا بتشاركينا الحفلة بتفرحيني كتير. أنا بتشكرك على الضيافة ست كلاديفيا. ديمتري، يا ريت ترجع تفكر بكلامي. فكرت بالمخفر، قلت لك وجهة نظري. مثل ما بدك، أنا واجبي أعرض عليك. شكراً على كل شيء سيادة المحقق. اسمحوا لي، بالإذن. ارتاح ابني. راح الطماع. يمكن ما همه انه يجيبك على قد ما همه ياخذ المصاري.
صارعني وهو يقول لي أموال دولة وهو عم بيحطهم بجيبته. ايه ديمتري، عشو عم بيلمح طول الوقت؟ هو عرض عليك شي؟ عرض علي اشتغل معهم. ايه ورضيت؟ طبعا رفضت، في عندي شيء أهم. الشغل عندي؟ يعني أنت قررت تبقى عندي؟ ايه ممتاز. ما بقدر ضل بلا مساعد، عمري ما عاد يسمح لي. بس لو فيني زوجك يا ديمتري. ايش شبك؟ بدي شوف أحفادي بعيوني. العروس جاهزة، أنوشكا رح تموت، لا تحكي معها. وأنا شايفتها صبية منيحة، طول الوقت بحسها سرحانة فيك. تعرف إذا بتتزوجها رح تكونوا أحلى عرسان. الانكشاري ما بصير يتزوج، لأنه بيقضي حياته مثل الديب. هالحكي مو مزبوط. شو عم تحكي يا ابني؟ انت متعمد بالكنيسة. انت مانك انكشاري، وانت مانك تركي أساساً، ولا ممكن تكون منهم. انت روسي وهذا أصلك يا روحي. ايه مزبوط روسي، بس أنا ربيت كتركي. شو يلي عملوه فيك؟ كأنه غسلوا لك دماغك، حولوك لحجر قاسي ما بيحس شي. خلص لا تبكي كلافيديا. انت مفكر هذا بكي؟ انت ما شفتني لما كنت عم بقتل حالي بعد ما خطفوكن. توقعت حالي موت من القهر، ضليت ناطرة كل الوقت ومتأمنة انكم ترجعوا. قلي ديمتري، انت ما سمعت اي شي عن ابوك او اخوك؟ هنن كمان اختفوا عند الاتراك، بحياتهم ما بعتوا لي اي خبر يطمني عنه. ما سمعت شي. أنا ربوني الانكشاريين، كانوا يحكوا عن الروس كتير، بس ولا مرة جابوا سيرة أهلي. ابني ليك، إذا بتحب طبعاً بتقدر تنادي لي ماما، ماشي؟ أنا بعرف إنك مو متعود عليها ولا مرة قلتها، بس إذا شي يوم حبيت تقولها لتفرحني قولها مثل ما بدك. يعني بجرب أقولها. رح حاول ماما. أبي، أنت ناديت لي؟ تعال. اللي عم بسمعك. وقف. أبي على حيلك. انت شو عم تعمل؟ فهمني شلون بتعزم هاي الحارسة على حفلتي بدون ما تاخد إذني، ولا أنا مالي كلمة هون؟ عم تحكي عن ماريسا؟ ايه عن الزفتة. ما عم تفهم انه بعزيمتك إلها على حفلتي اليوم خليت مستواها مثل مستوى الشخصيات المهمة؟ انت بتعرف مناصب ضيوفنا اليوم ولا لا؟ أنا عم بعمل بنصيحتك لإلي. طلبت مني صلح علاقتي مع حرس الحدود بعد سوء التفاهم يلي صار، وماريسا ما أنا من الحارسات العاديات، هي أخت الزعيم الروسي. بس خلص إذا مزعوج بلاقي شي أسلوب وبقلها إنه لا، ما في داعي لكل هاي الحركات. بس يا ريت مرة تانية تعطيني خبر بأي شي بدك تعمله، يعني من شان ما أتفاجأ. مو حلوة كون ما بعرف شي. إيه أنا غلطان، سامحني. طيب خلص امشي. أنا أجيت. مين بده شاي يا شباب؟ أنا بدي. صبلنا. قرب كاستك. اللي عم فكر فيه هلأ إنه خيارنا غلط، كان لازم نوقف على الطريق الرئيسي. بس ما بتوقع يمشوا على الطريق الرئيسي. شو رأيكم هون بالغابة نعمل لهم كمين ضخم مو متوقعينه ومنفاجئهم؟ وإمتى ناويين تمشوا؟ هلأ خلونا نشرب الشاي وبعدين بنمشي. هي لا تنام يا حارس، بتروح عليك التهريبة بعدين. شو؟
لا ماني نايم. ايه مو نايم بس شخيره معبي الدنيا. مرحبا يا شباب. قاعدين لا شغله ولا عم نشرب شاي. عم تشربوا شاي؟ تشرب معنا؟ لا شكرا. انتوا وين ناويين تحطوا الكمين؟ على الطريق الفرعي. كنا عم نفكر نتخبى بالغابة. سمعوكم وقت كنتوا عم تحكوا بالمطعم فقرروا يروحوا من الطريق الرئيسي. فيودور كان معه حق، زبطت الخدعة. أي خدعة؟ نحن بالمطعم أصلاً قلنا إنه ما بدنا نطلع دوريات على الطريق الرئيسي. بس هدول المهربين كيف عرفوا بالخطة؟ عرفت شلون يور ملاي؟ مين اللي خاننا؟ أكيد إيفان، مو؟ ايه إيفان واطي. عم يتعامل مع الأتراك، بس أنا اضطريت إني أسمع كل شيء مثل الجاسوس. شيء مقرف. الكرو، المهم النتيجة، وعرفنا مين الخاين. لازم نقتله لهالواطي. ماشي، ما في داعي نضيع وقت، لازم نمشي فورا. دوقي تفضلي. شو هاد؟ أكيد رح يعجبك. هاد يانيش شكير، بالروسي يعني سكر محروق. النسوان كتير بيحبوه. شكرا، أنا ما بدي. الشي اللي رح يصير هلأ خصيصاً كرمالك انتي. شو هو؟ استني دقيقة وبتشوفي.